مرحبا تلاميذ الثانية علوم بكالوريا. في إطار حصص بعض النماذج امتحان وطني، نحاول نطرقوا على الدالة هذه اللي أمامنا اللي هي دالة اللوغاريتم. كما كتلاحظوا التمرين مقسم لجزئين، جزء أ والجزء ب. غالبا في الجزء أ كما كنقولوا هو كيهمنا تحديد إشارة جي دو إكس اللي غيعاوننا في الجزء الثاني باش نحددو لي فارياسيون ديال اف دو إكس، لحقاش غادي نربط إشارة اف بريم بإشارة جي دي إكس. إذا نبداو بالبارتي أ. quel que soit x appartient à 0 plus l'infini, g de x égale à x plus 1 moins x ln de x. Première question, on va déterminer les limites aux bornes d de f. Donc, غنحسب la limite 0 plus وغنحسب la limite plus l'infini. نبداو بلا limite الأولى في 0 plus. On a la limite 0 plus g de x. نعوض g de x بالexpression هي la limite 0 plus x plus 1 moins x ln de x. المرحلة الأولى فاش كنحسب لا ليميت هي التعويض. نعوض إلا عوضت بزيرو هنا ليكسبرسيون x لا ليميت ديال x في 0 بلس هي 0 و لا ليميت ديال x ln de x في 0 بلس هي 0. نهاية اعتيادية، إذا النتيجة إيكال 1. نجستيفي كار لا ليميت 0 بلس ديال x ln de x إيكال 0. هذه نهاية اعتيادية. نمشي لا ليميت الثانية. on a la limite plus l'infini ديال g de x. نعوض g de x بالإكسبرسيون هي la limite plus l'infini x plus 1 moins x ln de x. إلا غنعوض هنا بليس لانفيني، هنا بليس لانفيني مع موا غتولي موان لانفيني، دونك فورم انديفيني. باش إذا نفكر أنني نتخلص من فورم انديفيني نعمل بإكس إيكال لا ليميت بليس لانفيني إكس فاكتور. هنا يبقى لنا 1 بليس 1 سور إكس موان ln دو إكس. إذا إلا عوضت هاد ليكسبرسيون زيرو، هنا بليس انفيني مع موا هي موان لانفيني، إذا اونتخ لي بارونتيز كلشي غيعطيني موان لانفيني في إكس بليس انفيني. إذا النتيجة هي موان لانفيني. نجستيفي كار لا ليميت بليس انفيني ln دو إكس هي بليس لانفيني. إذا من بعد ما سالينا مع لي ليميت تنمشيو نشوفو لي فارياسيون ديال لا فونكسيون جي دي إكس. باش نهضر على لي فارياسيون ديال لا فونكسيون جي دي إكس ضروري نهضر على لا ديريفي. Calculons g' de x. Deuxième question, g est dérivable. Condition باش نحسب la dérivée g'. G est dérivable sur l'intervalle 0 plus l'infini. Donc g' de x égale la dérivée de x plus 1 moins x ln de x. كنا فاش كيكون بليس ولا موان entre les fonctions ممكن نفرق بريم، هي x بريم plus 1 بريم moins x ln de x tout بريم. بالنسبة لا ديريفي ديال x ln de x هو البرودوي ديال دو فونكسيون f و g بريم. إذا نطبق لا ديريفي ديال x هي 1، لا ديريفي ديال لو نومبر هو 0 موان لا ديريفي ديال هادي هي x بريم ln de x بلس x في لا ديريفي ديال ln de x اللي كتساوي 1 موان فاكتور لا ديريفي ديال x هي 1 بقات لينا ln de x بلس x
لا ديريفي ديال ln دو x هي 1 sur x. 1 x في 1 sur x هي 1. نسامبليفي هي 1 moins ln دو x برودوي 1 sur x هو 1 moins 1. نبقى لنا moins 1. نحاول نسامبليفي بموان 1 هنا. إذا جي بريم دو إكس هتساوي لنا موان ln دو إكس. مطلوب في لا كيستيون دو هي أنني نحدد جي بريم دو إكس. تخوازيام كيستيون هو لو تابلو دو فارياسيون. باش نهضر على هذا التابلو دو فارياسيون ضروري نناقش الإشارة ديال جي بريم. دونك جي بريم دو إكس ناخدها سيبيريور او ايكال زيرو. كنخدم بالمتراجعة لحقاش كنجمع فيها دو شوز، امتى كتساوي صفر تساوي صفر و امتى بوزيتيف سيبيريور ا زيرو. ايكيفالون جي بريم غتكون سيبيريور ايكال زيرو الا كان موان ln دو اكس سيبيريور ا زيرو، لحقاش اشارة جي بريم محكمة فيها الدالة موان ln دو اكس هي موان ln دو اكس سيبيريور او ايكال زيرو. نتخلص من موان يعني غنضرب في موان زان في لي دو كوتي، يعني غنشونجي الترتيب. هي ln دو اكس انفيريور او ايكال زيرو، يعني لوض غادي تشونج. باش نتخلص من ln نهضر ندخل الدالة العكسية ديال ln اللي هي ليكسبونسيال. وكما كتعرفوا ليكسبونسيال فونكسيون كرواسونت، يعني لا ندخل فونكسيون كرواسونت سور ار، يعني لا دخلت ليكسبونسيال ما غاديش نغير الترتيب. يعني اكسبونسيال ln دو اكس انفيريور او ايكال اكسبونسيال زيرو، ايكيفالون بان دالة والدالة عكسية بقى لنا فاريابل اكس انفيريور او ايكال 1 اكسبونسيال زيرو ايكال 1. دابا نريزومي هادشي في طابلو دو فارياسيون. عندي الفاريابل هو اكس، لا ديريفي هنا جي بريم دو اكس، هنا لا فونكسيون جي دو اكس. domaine définition 0 plus l'infini، la fonction indéfinie في 0. t de f مفرق لينا بلو نومبر 1، يعني ندير هنا 1 جي بريم قلنا إيكال 0 إلا كان x إيكال 1، و جي بريم موجبة بوزيتيف أكبر أو يساوي صفر إلا كان x صغر من 1، يعني بوزيتيف إلا كان x صغر من 1 و هنا نيجاتيف. إلا كانت لا ديريفي بوزيتيف غتكون كرواسونت، هنا غادي تكون ديكرواسونت. نكتب لا ليميت في زيرو تلاقينا هي 1، و ليماج ديال جي إلا حسبنا هنا 1 بلس 1 2 ln دو 1 0 غيمشي كلشي تبقى ليكم هي 2، و هنا عطاتنا النتيجة موال لانفيني. هنا قلنا الغرض من دالة جي دي اكس هي تعاوننا نجبدو الاشارة ديال اف بريم. هنا ضروري نناقش اشارة جي دي اكس. Quatrième question, montrer que g de x égale à 0 admet solution unique alpha sur l'intervalle 3 4. إلا كان عندكم هاد النوع ديال الأسئلة راه كتهضروا على théorème de valeur intermédiaire. باش نهضر على لي théorème de valeur intermédiaire باش نستعملها خصني 3 كونديسيون. أن لا فونكسيون جي اللي كنهضر عليها تكون continue sur l'intervalle، و تكون عاوتاني كونديسيون تاني جي مونوتون، يعني فاش كنقول مونوتوني يعني واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. و كاتريام و تروازيام كونديسيون هو ان البرودوي ديال اف جي باردون ان برودوي جي دو 3 ملتيبل جي دو 4 خص يكون نيجاتيف، يعني ريزولتا تكون نيجاتيف. نتاكد من لي 3 كونديسيون. نرجع دابا طابلو دو فارياسيون. عندي الانترفال 3 4 كاين هنا، يعني كما كتلاحظوا
من 3 مثلا هنا 4 لا فونكسيون ديكروسونت يعني لا مونوتوني تحققت و لا فونكسيون كونتيني يعني ما مقطعش يعني لي دو كونديسيون الاولين تحققوا لينا sur l'intervalle 3 4 G est continu sur 3 l'intervalle اللي كندرس عليه 3 4 l'intervalle اللي كينتمي ليه لا سوليسيون الفا علاش نجيستيفي كار ان هاد 3 4 inclus dans D de G يعني راه داير من مجال تعريف الدالة. Et deuxième condition, G est décroissante sur l'intervalle اللي كتنتمي ليه la solution alpha sur 3 4 خليها troisième condition يعني أن لي دو conditions دابا حققتهم. نمشي نحسب G de alpha. On a G de 3 égale à 3 plus 1 moins 3 ln de 3. هذا إلا حسبتو غير بالكالكول غتلقاو نيجاتيف. هنا غتستعمل غير كالكولاتريس. Et G de 4 égale à 4 plus 1 moins 4 ln de 4. هادي غتلقاوها بالكالكول بوزيتيف. يعني من كنذكر les trois conditions, la continuité, la monotonie, le produit ديال les bornes G de 3, G de 4 négatif, alors هنا نذكر أن G de 4 multiple G de 3 positif و négatif غيكون négatif يعني أن هاد الكونديسيون تتحقق. كنقولي d'après اللي استعملت هنا théorème de valeur intermédiaire. هذه l'abréviation كتبوها نتوما théorème de valeur il existe unique alpha بيتي تكتبها بالمات il existe unique alpha appartient à l'intervalle 3 4 tel que قلنا alpha solution tel que G de alpha égale à 0. إذن alpha solution. نمشي دابا للسانكيام كيستيون اللي هو ديرنيير كيستيون في البارتي هو ديتيرميني السين ديال جي دو اكس. قبل ما نهضر على السين ديال جي دو اكس نحاول نذكر بالطابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون جي دو اكس. عندي لا فونكسيون ديفيني سير 0 بليس لانفيني فرقناه ب 1 قلنا لا فونكسيون انديفيني في 0 ولي au croissante tel 1 ou décroissante tel plus l'infini يعني la limite 0 plus quand il y a 1 هنا 2 هنا moins l'infini. في question numéro 4 quand alpha بين 1 ou plus l'infini précisément بين 3 ou 4 نديرو alpha هنا وقلنا بأن l'image de alpha تعطينا هي 0. ندير واحد المحور الافاصيل هو هذا كيمر من هاد 0 هادشي ديروه في الوسط نسميه لي زابسيس يعني انه لا فونكسيون الا ترسمت فوق محور الافاصيل لا فونكسيون بوزيتيف ترسمت تحت محور الافاصيل لا فونكسيون نيجاتيف. من 0 كما تلاحظوا من 0 لالفا لا فونكسيون كما كتلاحظوا ترسمت فوق محور الافاصيل ومن الفا البليس لانفيني لا فونكسيون ترسمت تحت محور الافاصيل. اش كاين يعني انه من 0 لالفا لا فونكسيون بوزيتيف ومن الفا البليس لانفيني لا فونكسيون نيجاتيف. باش نجيستيفي ممكن تجيستيفي بالانترفال ممكن تجيستيفي فالور ماكسيمال و فالور مينيمال. نهضر دابا نخدمو احنا دابا في هاد ليكزومبل هذا فالور مينيمال سور لانترفال من 0 لالفا.
كما كتلاحظوا معايا شكون اللي صغير، واش ان ولا زيرو؟ زيرو هي القيمة الدنيا، يعني ما كاينش شي عدد باقي قل من هاد زيرو، يعني ان الدالة من زيرو لالفا كتقبل واحد قيمة دنيا فالور مينيمال. دونك j'ai admis une valeur minimale sur l'intervalle اللي خدام عليه اللي هو زيرو الفا. يعني انه كيلكو سوا x appartient à زيرو الفا، كما تلاحظوا جميع الاعداد كتجي فوق زيرو، يعني الصور جي دو اكس سيبيريور او ايغال جي دو الفا، يعني الصور غيبقاو لينا كبر من الصور ديال الفا. يعني كما كتلاحظوا ان كبر من زيرو، جوج كبر من زيرو، اي عدد خديتو هنا كيكون كبر من الصورة ديال الفا اللي هي صفر. و جي دو الفا كتساوي لنا صفر. كونكلوزيون سور الانترفال الاول ابارتيان زيرو الفا، عندي جي دو اكس، جي دو الفا قلنا هي زيرو، ان جي دو اكس سيبيريور او ايغال لا زيرو. هذا الانترفال الاول. بقالنا الانترفال الثاني نكمل من زيرو الفا، بقالنا الفا بلس لانفيني، يعني سور الفا بلس لانفيني. دابا كما كتلاحظوا زيرو ما بقاتش فالور مينيمال قيمة الدنيا، ولات فالور ماكسيمال سور زيرو الفا، يعني ما كاينش شي عدد غادي يفوت ليا هاد زيرو هادي سور هاد الانترفال هذا الفا بلس لانفيني. يعني كان هنا كنقبل قيمة قصوى، يعني هنا جي تقبل قيمة قصوى، جي ادمي une valeur maximale sur l'intervalle alpha plus l'infini. يعني أنه quel que soit x appartient à alpha plus l'infini ما كاينش شي عدد غادي يفوت لينا الفا، يعني ان جي دو اكس صور ديال جي دو اكس كما كتلاحظوا كيكونوا صغر من الفا، صغر من جي دو الفا، يعني كيكونوا صغر من الصور ديال الفا، من الصورة ديال الفا اللي هي زيرو، اللي كتساوي زيرو. دونك كونكلوزيون سور لانتر quel que soit x appartient alpha plus l'infini, g de x inférieur ou égal à 0. يعني g de x égal à 0 si alpha égal à 0. يعني هنا فرقت الإشارة ديال جي دي إكس بألفا من زيرو لألفا بوزيتيف، ترسمت لينا فوق محور الأفاصيل، ومن ألفا بليس لانفيني نيجاتيف لحقاش ترسمت لينا تحت محور الأفاصيل. دابا سالينا مع الجزء الأول اللي كيهمنا فيه هو هاد كونكلوزيون، هو السين ديال جي دو إكس اللي غيعاوننا في لي فارياسيون ديال اف دو إكس. نمشيو نشوفو لا بارتي بي. Pour la partie B, f de x est défini par ln de x sur x plus 1. Première question, calculer la limite f de x en plus l'infini et 0 plus. نبداو بلا limite en 0 plus. On a la limite 0 plus ديال f de x. La limite 0 plus f de x. نعوض f de x بالexpression, il y a la limite 0 plus ln de x sur x plus 1. قلنا المرحلة الأولى هو أنك تعوض، إلا عوضنا بزيرو بليس هنا موال لانفيني المقام غيعطيني إذن النتيجة هي موال لانفيني. واش كاين انتربريتاسيون غرافيك؟ وي، لا ليميت في عادة تعطاني لانفيني. هنا نكتب لانتربريتاسيون غرافيك دو سي دو اف.
C de f admis asymptote vertical. L'équation ديالو d'équation x égale à 0 à droite كما كتلاحظوا plus au voisinage النتيجة هي moins l'infini. سالينا مع la limite en 0 plus نمشيو plus l'infini. On a la limite plus l'infini f de x et la limite plus l'infini ln de x sur x plus 1. إلا عوضنا غتكون هي plus l'infini sur plus l'infini إذا forme indéfinie. إذا forme indéterminée نمشي نشوف الميثود. إلا فرقنا لا ليميت en plus l'infini وعملنا إلا عملنا ب x في المقام هي ln de x sur x facteur 1 plus 1 sur x. يعني نفكر في لي ليميت ديال بليس انفيني ln دي x. شنو يعني دابا بقات ليا ln دي x sur x. نفرق دابا ليكسبرسيون هي ليميت بليس انفيني ln دي x sur x برودوي ديال 1 sur 1 plus 1 sur x. نعوض نشوف واش باقي فورم انديتيرميني. هنا إلا عوضنا تعطيني 1 sur l'infini 0 1 sur 1 هي 1 ولكن 1 في 0 النتيجة غتكون هي 0. لا ليميت في الانفيني عطاني عدد. هنا كاين انتربريتاسيون غرافيك. سي دو اف ادمي اسيمبتوت هنا فيرتيكال هنا يكون العكس اوريزونتال. ليكواسيون ديالو ديكواسيون هنا y égale à 0 اللي هو لاكس دي زوردوني. هنا غيكون هو لاكس دي زابسيس او فوازيناج بليس لانفيني. سالينا مع لي ليميت. دابا نمشيو نشوفو لي فارياسيون دو لا فونكسيون f. Question suivante, on va déterminer f' en fonction ديال g de x. عندي f est dérivable sur 0 plus l'infini. Donc f' de x هي la dérivée ديال ln de x ln de x sur x plus 1 tout prime. اللي هنا غنستعمل f sur g tout prime égal la dérivée ديال ln de x في x plus 1 moins la dérivée ديال x plus 1 prime في ln de x tout sur x plus 1 au carré. La dérivée ديال ln de x هي 1 sur x produit ديال x plus 1. La dérivée ديال x plus 1 يبقى لنا 1 دونك النتيجة تبقى هي moins ln de x tout sur x plus 1 au carré égal واحد المقام. المقام واحد هو x. هنا x plus 1 moins x ln de x tout sur x plus 1 au carré égal نهبط هاد x produit x plus 1 tout au carré x plus 1 moins x ln de x
هاد ليكسبرسيون اللي عندي في البسط هو ليكسبرسيون ديال جي دو اكس. هنا قلت لكم فين كيتجلى الدور ديال البارتي الاول جي دو اكس فينالمون بان اف بريم دو اكس هي جي دو اكس sur x factorial x plus 1 tout au carré. Question suivante هو نناقشوا الإشارة ديال f prime. Question suivante هو étudier les variations ديال f de x. باش نهضر على les variations ديال f de x عندنا بأن d'après question précédente f prime de x est égal à g de x sur x factorial x plus 1 tout au carré. هنا غنناقش الإشارة ديال f prime. On a dans une définition de la fonction f de x هو 0 plus l'infini. يعني quel que soit x appartient à 0 plus l'infini عندي x positif sur l'intervalle et x plus 1 tout au carré يعني strictement positif يعني x factorial x plus 1 tout au carré غيكون strictement positif. إذا بقات لي الإشارة ديال f prime متعلقة بالإشارة ديال البسط. قلنا المقام راه موجب. إذا سين de f prime de x est le signe de g de x. يعني أن g de x هي اللي محكمة لنا في الإشارة ديال f prime. دابا غيجي الدور ديال لا بارتي A. Question 5. D'après la partie A, question 5. يعني la partie A, la question 5 نجي لهنا quel que soit x appartient à 0 alpha قلنا بأن g de x supérieur ou égal à 0. يعني إلا كانت g de x positif والمقام أصلا positif إذا f prime alors on a alors quel que soit x appartient à 0 alpha f prime de x supérieur ou égal à 0. Donc il y a quand f prime supérieur ou égal à 0 c'est-à-dire positif f i croissante sur l'intervalle 0 alpha. Conclusion الأولى قالت لنا conclusion الثانية sur l'intervalle et on a sur l'intervalle quel que soit x appartient alpha plus l'infini استنتجنا بأن g de x inférieur ou égal à 0. donc إلا كانت g de x دابا نيجاتيف والمقام موجب نيجاتيف سير بوزيتيف f بريم غتكون نيجاتيف. alors quel que soit x appartient alpha plus l'infini f prime غتكون نيجاتيف. donc إلا كانت f prime نيجاتيف f i décroissante sur l'intervalle alpha plus l'infini. ندير كونكلوزيون نجمع هاد الهضره كلشي في طابلو د فارياسيون. بالنسبه للطابلو د فارياسيون عندي الفاريابل هو x f prime de x la dérivée de la fonction f هنا f de x dans une définition 0 plus l'infini la fonction f prime indéfinie 0 même chose f de x. d'après la question précédente l'intervalle تفرق بألفا يعني f بريم غتساوي 0 إلا كان x كيساوي ألفا. علاش f بريم de x égale à g de x sur x plus factoriel x plus 1 tout au carré. إلا حسبنا g بريم دو ألفا هي g دو ألفا
sur alpha plus 1 تو كاري. وكتعرفوا بأن جي دو ألفا إيكال زيرو، يعني كلشي غيبقى هو زيرو. سور زيرو ألفا قلنا اف بريم بوزيتيف، ومن ألفا بليس لانفيني اف بريم نيجاتيف، يعني لا فونكسيون غتكون كرواسونت، غتكون هنا ديكرواسونت. هنا غادي نحسبو اف دو ألفا اللي هو الكيستيون سويفونت. ما ننساوش لي ليميت، لا ليميت في زيرو هي موال لانفيني، و لا ليميت بليس لانفيني هي زيرو. Question suivante montre que f de alpha égale à g de égale à 1 sur alpha. هنا غادي نستعملو لا فونكسيون جي دي اكس، ولكن اون شحال كتساوي اف دو الفا؟ اف دو الفا ln دو الفا sur alpha plus 1. نمشيو نحسبو جي دو الفا. جي دو الفا هي الفا بلس 1 موان الفا ln دو الفا. شحال كتساوي جي دو الفا؟ قلنا سوليسيون، يعني كتساوي هادي كتساوي لنا زيرو. ايكيفالون ان الفا، نجيب هذا لهنا، الفا ln دو الفا ايكال الفا بلس 1. اذا هنا الفا بلس 1 كتساوي هاد القيمه هادي. ممكن نعوض الفا بلس 1 بالفا ln دو الفا اللي هي هادي. دونك alors f de alpha égale ln de alpha، وقلنا بأن alpha plus 1 غادي نعوضوها بألفا ln de alpha، وغنختزلو ln de alpha équivalent أن f de alpha égale 1 sur alpha. علاش غادي تعاوننا باش نرسمو لا فونكسيون f دي x؟ إذا بقى لنا آخر كيسيون هو تراسي لا كورب سي دو اف. باش نطراسي لا كورب سي دو اف حاولت نلخص هنا لي ليميت، وهنا الفا عطا قيمة تقريبية اللي هي 3.6، و ليماج دو الفا راه بينا هي 1 سور الفا اللي هي 1 سور 3.6 اللي غتعطيكم 0.2 تقريبيا، يعني ان 3.6 لحقاش قلنا الفا اونتر 3 و 4 ما ننساوش بارتي ا، و ليماج ديالها تقريبا نعطيوها هي ادمي، ليماج ديالها تجينا، يعني ان لا فونكسيون غتجي كرواسونت حتى يعني ان لا فونكسيون غتجي كرواسونت حتى لهاد البوان هادي اللي هي الفا و اف دو الفا. خدينا الفا تقريبا هنا وغترجع ديك كرواسونت، ولكن المشكل هنا ان سي دو اف غيقطع ليا محور الافاصل. باش نتحدد سي دو اف امتى يقطع ليا محور الافاصل، يعني يكفي انني نخدم اف دي اكس ايكال زيرو، لا تعطيكم ln دي اكس سور اكس بلس 1 ايكال زيرو، المقام عمره يساوي صفر. اذا ln دي اكس ايكال زيرو هي اكس ايكال 1، يعني يكفي نخدم هذه المعادلة، يعني أن السي دي اف غيمر ليا من هذه النقطة. قلنا لا فونكسيون لا ليميت عند زيرو بلس غادية لموال لانفيني، يعني اسيمبتوت فيرتيكال، كل ما أنا كنقرب لزيرو بلس كنمشي لموال لانفيني، وغيمر من هاد البوان وغيمشي كرواسونت حتى الفا اف دو الفا، وغيرجع ديك كرواسونت، يعني هذه هي تقريبا اكبر قيمه يمكن نوصل لها، يرجع ديك كرواسونت. ولا ليميت بلس انفيني عطاتنا هي زيرو، يعني اسيمبتوت اوريزونتال، يعني ان لا فونكسيون ترجع ديك كرواسونت وتتبع ليا محور الافاصيل. اذا هذا هو لا كورب سي دو اف. غير هاد الكيستيون هذا ما تطرقوش ليه، ممكن نتوما تزيدوه،
بأنني غادي نقطع محور الأفاصيل في لو بوان دابسيس ان. يعني باش نحدد تقاطع مع محور الأفاصيل يكفي نخدم هاد المعادلة. إذا هذا هو لا كورب سي دو اف.